الشيخ يقول كان معانا، يقول ما حد فينا قال ان هذا ابن الشيخ. بطبيعة الحال الكل قاعد يتستر على ابن الشيخ، وابن الشيخ ما تكلم، لأن خشوا أنهم أن الأمريكان يبون ابن الشيخ، فيبون يسلمون الأمريكان، لأن ما حد يدري الآن إيش بيصير فيك، ما يدرون أن في النهاية الكل مسلم للأمريكان أصلا. يعني هل كان مطلوب ابن الشيخ للأمريكان في ذلك الوقت، ولا بعد الأحداث تقصد أن من الممكن أن تم طلب تسليمه لا أتوقع أنه مطلوب من أول، لأن شخصية مثل هذه أتوقع يعني أن شخصية مهمة أكيد كان مطلوب، بس لأن يعني هو عمره معظمه كان هناك، فما عندهم صور عنه، ما عندهم صور له، فمو عارفينه، ما عندهم صور. فقال منو فيكم ابن الشيخ؟ ما حد رد. قال أنا أريد أن أنقذ ابن الشيخ. فهم توقعوا أنه خدعة من الخدع، خلاص شبعنا خدع، خلاص يكفي. فقال صدقوني أنا أريد أنقذ ابن الشيخ. ساكتين الناس. قال أنا متأكد أن ابن الشيخ معاكم. الكل ساكت. قال لهم طيب فلان الفلاني، قال اسم الأخ، ما قال لي منو هذا الاسم، بس قال لنا اسم. فابن الشيخ عرفه، وقال الضابط قال له كلمة سر. الظاهر أن هذا الشخص في شخصية غامضة جاءت إلى السجن وكلمت الضابط الباكستاني هذا وعطته اسم وعطته كلمة سر. فابن الشيخ قال للي حوله أن هذا الشخص أنا أعرفه وهو من المجاهدين القدماء. فقال للضابط نعم، ماذا تريد منه؟ قال أنت هو؟ قال نعم. قال له إحنا نريد نساعدك، نريدك تطلع. قال في ناس دافعين مبالغ طائلة جدا لإخراجك. منو؟ ما قال منو. فسكت ابن الشيخ. قال له زين والبقية اللي معاي؟ سليمان تقصد أن في شخصية حضرت للسجن تريد أن تخرج ابن الشيخ الليبي بشخصه مقابل دفع مبلغ كبير من المال لوحده، ابن الشيخ فقط لوحده. جميل. وعلى أساس أنه شخصية قديمة جدا، وأنه مرشح أنه يسلم للولايات المتحدة الأمريكية قبل كل أحد، وكان في احتمال أن البقية لن يسلموا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. يعني كان في احتمال أن الولايات المتحدة الأمريكية لا تريد إلا القيادات والرؤوس الكبيرة، هذا كان ظن في البداية. فخافوا على ابن الشيخ أن يسلم، فأرادوا إخراج ابن الشيخ الليبي تحديدا لمكانته وخبرته والمعلومات اللي عنده. فقالوا لابن الشيخ الضابط اللي هذا الباكستاني، هذا الكلام قال لي يا أكثر من شخص كان موجود مع ابن الشيخ الليبي في هذا المكان، سجن كوهات، في سجن كوهات. فالقصة هذه بالنسبة لي يقينية بتفاصيلها، لأن هذا قال لي إياها بمكان وهذا قال لي إياها بمكان، وتطابقت القصة. فابن الشيخ الليبي قال له لوحدي؟ قال له لوحدك. قال له لا أنا أريدك تخرج كل اللي معي. قال له ما نقدر لسبب بسيط، إن الولايات المتحدة الأمريكية موقنة أن هناك عدد كبير من المعتقلين في حوزتنا الآن، وصل لهم هذا الخبر. تسليم كل هؤلاء وتهريبهم من السجن يعني أن إحنا راح ندخل في ورطة كبيرة جدا مع الولايات المتحدة الأمريكية وما حد يقدر لها. آسف ما أستطيع، إحنا نبيك لوحدك. صعق الضابط الباكستاني وهو يسمع ابن الشيخ الليبي يقول لا أريد أن أخرج لوحدي، إما نحن جميعا أو أبقى معهم. يخبرني واحد من اللي كانوا قريبين منه يقول صعقت لما قال له الكلام، قال له اتق الله، اخرج واتركنا، أنت إنسان عندك خبرة طويلة، ممكن تنفع الناس، تنفع أهل البلد في دفع هذا العدو الغاشم اللي احتل بلدهم، يكون لك دور. إحنا اللي ما له علاقة أو المقاتل البسيط اللي توه جاي أو الإغاثي أو الكذا، إحنا كلنا بسطاء، حتى المقاتلين بسطاء، أنت القائد اللي موجود الوحيد، فلازم تطلع. قال لا، قال ما في أب يترك أبنائه،
يا إحنا كلنا يا أنا معاكم. يقول قلت له أسألك بالله تطلع، فابتسم لي وهو يلتفت وقال لي كلمته المشهورة: لا بأس ولا بؤس. لا بأس ولا بؤس. قال رافض. وخرج الضابط الباكستاني وهو حزين، مو حزين على ابن الشيخ الليبي، حزين على الفلوس اللي ما راح ياخذها من وراء ابن الشيخ الليبي. فتم تسليم ابن الشيخ الليبي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. قبضت الولايات المتحدة الأمريكية على ابن الشيخ الليبي وهي ما تعرف من هو ابن الشيخ الليبي، وكان من ضمن الشباب البقية الموجودين في معسكر قندهار. يخبرني واحد من المعتقلين اللي كان معاه، طبعا أنا وقتها ما كنت أصلا في معسكر قندهار، أنا وقتها كنت في معسكر في سجن كابل تحت الأرض. فيخبرني اللي كان مع ابن الشيخ الليبي في معسكر قندهار، يقول إن أخذوه بالليل تحقيق وطولوا ورجعوه اليوم الثاني الصبح، وهم مو عارفين أن هذا هو ابن الشيخ الليبي. فطولوا معه. في العادة كانوا يأخذون تحقيقات لأن عدد كبير، فتحقيقات سريعة مع الكل. طولوا معه، فلما رجع فممنوع الكلام وقتها. يقول كان قريب مني، يقول أنا كنت يعني بطانية تحتنا وبطانية فوقنا، وبرد شديد جدا في الخيمة. طبعا الخيمة أنا مثل ما وصفتها في برنامج الصندوق الأسود كانت مفتوحة الجوانب بس من فوق، وبرد شديد يعني، كان وقتها بشهر 1 يعني. فقال له بشر، وهم بالخفاء، يقول أنا كلمة بالخفاء كنا نايمين ويمي، يقول بشر ايش صار عليك؟ فقال شاكين. يقول وابتسم، يقول والله العظيم ما أنسى ابتسامته. يقول شاكين لكن ما عليك، لا بأس ولا بؤس. واحد ثاني كانوا ماخذينه في التحقيق، يقول سمعت ان يمي واحد قاعد يصرخون عليه، يقولوا له انت هو مترجم عربي. فسمعته يقول لهم نعم انا هو. يقول سمعت صوته، يقول 99% صوت ابن الشيخ الليبي. يقول رجعوني من التحقيق انا هذا الشخص، يقولوا ما رجعوا. يقول سألت عن ابن الشيخ قالوا أخذوه التحقيق وما رجعوا. فعرفنا في قندهار، فعرفنا أن ابن الشيخ أخذوه وين ما نعرف أي شيء. ثم بعد ذلك من المحامين عرفنا أنهم وضعوه في تابوت، وضعوه في تابوت مقيدا، سكروا التابوت ونقلوا التابوت إلى معسكر بقرام. في معسكر بقرام رآه أحد المعتقلين وهو نازل من التحقيق مقيد اليدين والرجلين، مطأطئ الرأس، متعب، وإيده مكسورة. عرفوا أنه ابن الشيخ، واضح أنه معذب الرجل، واضح أنه معذب. وهذا آخر عهدنا بابن الشيخ الليبي. ثم بعد أن وصلت أنا إلى غوانتنامو، عرفنا من خلال أخبار المحققين والمحامين أكدوا هذا الخبر أن ابن الشيخ الليبي أرسل إلى سجن في مصر للتحقيق معه، بعد ما بقي فترة طويلة في سجون الظلام بقيادة الولايات المتحدة تحت إدارة الولايات المتحدة الأمريكية، ثم أرسل للتحقيق معه في سجون مصر. لماذا مصر؟ لماذا مو غوانتنامو؟ لأن هناك في خبرة في التعامل مع الجماعات الجهادية، يبدو يعني هذا حتى كلام المحامين لي، لأن حتى سألتهم قلت لهم مش معنى، قالوا لأن عندهم خبرة في التعامل معه، ففي تعاون استخباراتي. في ذلك الوقت كولين باول وزير الخارجية الأمريكي ادعى أنهم انتزعوا اعترافات من شخصية جهادية قيادية اسمها ابن الشيخ الليبي تثبت وجود علاقة بين تنظيم القاعدة وصدام حسين.
لأن الولايات المتحدة الأمريكية كانت تريد غزو العراق في ذلك الوقت لمكاسب اقتصادية كبيرة جدا، بسبب وجود النفط يعني. طيب وين الربط في أن يكون التعامل ما بين تنظيم القاعدة وصدام حسين في أن يكون سبب لغزو العراق؟ لأن أحداث 11 سبتمبر ادعى الولايات، وأنا إلى الآن في شك، أنا إلى الآن أكون صريح معك، إلى الآن في شك، هل القاعدة هم من قام بهذا؟ هل هم CIA؟ ما أدري. أيا كان، هم يريدون غزو العراق، فشماعة 11 سبتمبر وعلاقة صدام بالموضوع، وصدام ما له أي علاقة بالموضوع أصلا. وبعدين يعني أكدت القيادة الأمريكية أن هذه المعلومات معلومات مغلوطة وأن مو صحيح. واعتذر كذلك توني بلير عن أن كان سبب في غزو العراق، وأن ادعى أن وجود علاقة بين العراق وبين توني بلير رئيس الوزراء البريطاني أن علاقة، أن هناك فعلا أسلحة بيولوجية محرمة دوليا كانت عند صدام حسين وعلاقة صدام بالقاعدة، وهذا كله غير صحيح. الشماعة كانت منو؟ ابن الشيخ الليبي. الآن الولايات المتحدة الأمريكية ما تريد هذه الفضيحة تظهر، لأن كل يعني ادعائهم وجود علاقة بين تنظيم القاعدة وبين صدام حسين كان معتمدا على شخصية ابن الشيخ الليبي. ماذا فعلت الولايات المتحدة الأمريكية بابن الشيخ الليبي؟ هذه الشخصية اللي أنا شفتها كذا مرة، رجل حافظ لكتاب الله، ووالله رأيته صاحب خلق جم وعظيم جدا وتضحية وصبر، ويكفيك أن تعرف تورعه، أن ما رفع السلاح عن قوم احتمال كبير أنهم سبب أسرى اللي هم القوات الباكستانية، خوفا من أن يزهق روح نفس مسلمة. طيب وإن كانت خائنة. ماذا فعلت الولايات المتحدة الأمريكية؟ الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا شيء غريب جدا، سلموه للقذافي. تصور يعني تم أخذه من مصر وتسليمه إلى ليبيا، وبقي عند الولايات المتحدة فترة، ثم سلموه إلى القذافي، اللي وقت الولايات المتحدة الأمريكية كانت تتعامل مع القذافي على أنه عدو من الأعداء، وأن إنسان متمرد، وأنه يجب أن يقضى عليه. وقضية لو كيربي وغيرها وتمويله للميليشيات ماذا تفسر بسليمان تسليم الولايات المتحدة الأمريكية لا، قبل لا أفسر، شنو نهاية ابن الشيخ الليبي؟ شنو نهاية ابن الشيخ؟ قتل رحمة الله عليه عند القذافي قتله. كيف تفرط إذا كانت فعلا الولايات المتحدة الأمريكية يعني تريد هذه الشخصية، شخصية ابن الشيخ الليبي، هذه كنز معلومات، شلون تسلم القذافي عدوك وانت تدري انه راح يصفي؟ لأنك هذا تحليلي، أن يريدون أن يدفنوا كل الأدلة على أنهم متورطون بغزو العراق لمصالحهم الخاصة. طيب لماذا لا تحتفظ فيه في سجن غوانتنامو؟ لماذا لا تتخلص منه الولايات المتحدة الأمريكية بنفسها؟ لماذا تسلمه إلى؟ لا، الولايات المتحدة الأمريكية دائما توكل عملائها للقيام بالأعمال القذرة، دائما توكل عملائها للقيام بالأعمال القذرة حتى لا تلطخ ثيابها هي، وهذا ما حدث. فتخيل هذه الشخصية اللي قالت يا احنا كلنا نطلع وأنا ما أطلع لوحدي، الشخصية اللي كانت قادرة وهي تمر على جبال تورابورا كانت قادرة على أن تعبر إلى بر الأمان، لكنها آثرت أن تبقى لحماية هؤلاء وإيصالهم إلى بر الأمان. هذه الشخصية يقول عنها مسكين واحد مو عارف شيء إن هذه الشخصية هي اللي خانتكم. مؤلم. بعد أن فصلت في قضية ابن الشيخ الليبي وتسليمه حتى تم تسليمه إلى ليبيا، بسليمان لنذهب إلى قلعة جنقي. الكثير من الأسئلة والاستيضاحات كانت عن هذه القلعة. هل قابلت أحد في غوانتنامو ممن كان في قلعة جنقي وذكر لك تفاصيل هذه القلعة؟ نريد أن نسمع منك بسليمان، يعني ماذا نقل لك من تواجد في هذه القلعة
عن هذا الحدث الرهيب. أنا للأمانة شخصيا استمعت إلى المعتقل السابق في غوانتنامو وليد الحاج وفصل في هذا الأمر، لكن نريد أن نسمع منك ماذا نقل لك المعتقلين الآخرين اللي كانوا في هذه القلعة؟ أنا في الحقيقة ما كنت موجود في قلعة جنقي، يعني حتى أكون شاهد على هذه الأحداث الرهيبة. لكن الأخ وليد جزاه الله خير في برنامجه مع الأخ أحمد منصور وفى وكفى. كنت أتمنى من كل قلبي أن يكون محمد سرور لا زال على قيد الحياة ليروي للأمة ماذا حدث تحديدا في هذا المكان. من هو محمد سرور؟ محمد سرور رحمة الله عليه هو معتقل سعودي، أطلق سراحة وكان موجود في قلعة جنقي، وأوتي قوة حافظة وأسلوب جميل، وأطلق سراحة على ما أعتقد في 2006 على ما أتذكر يعني من غوانتنامو. ثم بعد ما أطلق سراحة ب6 شهور حدث له حادث ومات رحمة الله عليه، جاء أجله. هل تناقشت معه حول لا والله أنا في الحقيقة يعني ما اجتمعت معه في عنبر، لكن كل من اجتمع مع الأخ محمد سرور يعني أشاد بأسلوبه الجميل والدقيق في وصف أحداث قلعة جنقي، لدرجة أن كل من شاهد هذه الأحداث عندما يسمع محمد سرور يقول كل ما قال محمد سرور دقيق جدا وصحيح. لكن أنا دائما من القصص اللي ما أنساها اللي أخبرني بها أحد من كان موجود في قلعة جنقي، والله العظيم آية وعبرة. كان موجود شخص معهم معروف بالشجاعة، وحتى أن كان يحمل قائدهم، كان قائد لهؤلاء المجاهدين اللي كانوا موجودين في قلعة جنقي، لأن كل الموجودين في قلعة جنقي كانوا مجاهدين. نقدر نعرف اسمه؟ نسيت اسمه والله. جنسيته؟ الشخص اللي أنا بتكلم عنه الآن؟ اي نعم. ولا لا أنا ما راح أقول اسمه لسبب بسيط، أنت راح تعرفها الحين، راح ما راح تعرف شخصه. ردينا على التحفظ اللي ردينا بس راح تعرف. لا لأن أنا يعني راح تسمع القصة يعني وراح تعرف. فهذا الشخص كان يحمل إخوانه وهم جرحى بعد ما ملأوا الماء، السرداب القلعة ملأوها بالماء لإغراق المعتقلين. بدأ الماء يصعد شيئا فشيئا، تتخيل مشهد مصابين فجأة تشوف الماء بدأ يدخل عليك من كل مكان بتدفق، لأن النهر حولوه عليهم، تخيل، فبتدفق كبير، وبدأ الماء يدخل من كل صوب، بدأ الماء منسوب الماء يرتفع شيئا فشيئا، وفي أسرى مو قادرين، جرحى مو قادرين يقومون، فبعضهم يشيل إخوانه علشان لا يغرقون. بدأ منسوب الماء يرتفع، كل ماله يرتفع. هذا الشخص الشجاع كان معروف بالشجاعة، كان يحمل أحد إخوانه على ظهره جريح، فقال يا إخوة عرس جماعي للجنة، لأن الكل كان متوقع أن الجميع سيغرق. عرس جماعي للجنة يا إخوة. شايف هذا الشجاع البطل الذي قال هذه الكلمة العظيمة؟ ارتد في غوانتنامو.